Généralement 90% من les rappeurs نحبهم، نحب غناهم، اما 90% منهم message احرقوا، بلاد مش باهيه، دمار. انت كي حكيت لي على ال résistance انا حبيت فدليكا، حبيت اما ما نحبش معناها تحكي ال génération، فما ناس الاف تتاثر بك، فما ملايين. اش معناها résistance؟ انا نحب اليوم يعطي اليوم نحب نعطي message les jeunes هذوما اللي يتفرجوا، معناها راك في تونس تنجم تعمل برشا حاجات، و résistance هذه تعجبني. شنو هي résistance؟ La résistance، لازمك ت résister. الحياة في تونس اليوم تنجمش تكون تقول هي احسن حياة هكايا وفازات وجونا باهي في تونس. فما برشا حاجات contradictoires وبرشا حاجات كيما نقولوا احنا في ال système لا علاقة بمخاخ العباد، العباد مخاخها محلوله، اما ال système مازال bloqué شوية في برشا فازات. Donc لهنا في تونس l'exercice صعيب exactement. تنجم انت تعدي devoir، يجيك تمرين صعيب، اما لازم تعديه devoir quand même. انت معناها باش عايش لهنا في تونس، donc tu dois trouver les failles. واحنا في تونس عندنا تكتيكه وتخمامه وتعرف تبيع وتسوق، تعرف تنطر، تجيب منا من غاديك، تفض امورك، فهمتني؟ اللي هي هذيك ça crée كيما نقولوا احنا un réflexe في مخ التونسي، اللي هذيك ت résister بها ديما. فما فازت ديما تلقى حل كيفاش تفضها. تلاقي خليت ما عادش فما حتى شيء، يا ودي خذ دقيقتين، خذ دقيقتين. سامحني سامحني سامحني. والله العظيم. ليه؟ والله. ليه عاد، ليه عاد؟ والله العظيم، والله بالرسمي، والله. لا لا، سامحني سامحني. خمامها بالرسمي. ليه؟ فما إيه، فما. يا حاج يا حاج يا معلم، تعرف شو عملت؟ قلت لك اعطيني message positif، تعرف شو عملت انت؟ كان رجعها لك الفيديو تدوخ. حكيت message طيارة برشا، في الاخر قلت خذ دقيقتين، خذ دقيقتين، دقيقتين. عملت ليه؟ عملت هكا، خذ دقيقتين. اثنين اثنين. اه اي اثنين، مش خذ دقيقتين نتاع الاخرى. اي نشل بيديا انا. لا والله هكا فاش فهمتوها، فهمت؟ خذ دقيقتين، قول مش نقصد دقيقتين هذوكم، قول يعني صاحبي يعني لا. ولا عندك زاد دقيقتين هذوكم موجودين. خذ دقيقتين برسمي، خذ دقيقتين، ما سمعتكش برسمي، خذ دقيقتين، خمامها مليح. عملت دقيقتين قبل ما تجي، عملت. من ليه؟ بالحق. شنو بالحق؟ عملت دقيقتين قبل ما تجي résistance. ديما نعمل دقيقتين. Résistance. ديما نعمل دقيقتين. اي ما حسيتش. شوف واحدة تروشكك عاد. لازم تشوف واحدة تروشكك. هاك درت عليا صاحبي. انت حسيتها درت عليك؟ ليه؟ شوف واحدة تروشكك. يا سي عاد يا بنا، نحن نشلوا شلين، نجيبوا جيبين كصعبين، راه مع بعضنا نخذوا فيها الفازة معناها. نخذوا فيها مع بعضنا، رانا يا لطفي نخذوا فيها مع بعضنا الفازة معناها. شنو نعملوا مع بعضنا؟ برسمي ميمتكم عملوا حس يا ودي من غير. استنيني، فما عبيد ولا؟ يا ودي فما عبيد ولا؟